اهلا بيكم. انا محمد عبد الغني والنهارده هعلمكم زتونه جديده. يعني ايه كليبنج ماسك؟ الكليبنج ماسك هو اللي بيخلينا نقدر نحط شيب او صوره جوه شيب تاني. باختصار النهارده هنتعلم ازاي نحط الصوره دي جوه الدايره دي. هناخد الدايره نحطها فوق الصوره، هنعلم على الاتنين، هندوس رايت كليك ميك كليبنج ماسك، او نرجع تاني نعلم على الاتنين وندوس كنترول 7 لو احنا ويندوز او كوماند 7 لو احنا ماك. قول لنا رايك في زتونة النهارده، متنساش تعمل شير ولايك وسبسكرايب، ولو في اي بذرة وقفت معاك قول لنا في الكومنتات، هتبقى موضوع حلقة جديدة.